واش هادي ماشي اقوى نسخه شفناها من البطولة الاحترافيه؟ منذ انطلاق الموسم كلشي تبدل، المستوى طالع، الاهداف ولات خيالية والمنافسه شاعله حتى لاخر دقيقه. ولات البطولة كتعيش توقيت عالمي، حتى بعض اللقطات ولات كتهضر عليها السوشيال ميديا وكانها في مباريات اوروبيه. ولكن وسط هاد الشي كامل كيبقى كاين نقطة وحده ناقصه باش نوصلوا للكمال، وهي التعليق الرياضي، حيث التعليق هو اللي كيعطي الروح للماتش وكيخلي الهدف يتحول من عادي الى لحظة تاريخيه. قبل ما نكمل، قول لي شكون كتشوف غادي يتوج بالبطولة هاد العام؟ خمسة ديال الكبار داخلين في حرب مباشرة على اللقب: المغرب الفاسي، الرجاء الرياضي، الجيش الملكي، الوداد الرياضي، نهضة بركان. الفرق بينهم غير نقطة واحدة، يعني أي تعثر صغير يقدر يقلب الطابلة كاملة. في آخر المباريات، المغرب الفاسي ربح نهضة الزمامرة ب2-1، الرجاء الرياضي ربح الفتح ب4-1، ذاك الواحد اللي مركات الفاتح راه يا سلام. الجيش الملكي تعادل مع اتحاد يعقوب المنصور ب2-2، الوداد الرياضي تعادل مع الكوكب المراكشي 0-0، نهضة بركان ربحات اولمبيك الدشيرة 2-1. الرجاء والمغرب الفاسي الماتش الاخر دخلوا بقوه، الجيش والوداد ضيعوا نقاط حساسه. وهذا الموسم ماشي عادي، كاين واحد الاحساس ان البطولة ولات كتقرب للمستوى العالمي، سرعة في المباريات، اهداف خيالية، ضغط جماهيري، نقل تلفزي رائع، ملاعب عالمية، وبزاف ديال اللقطات ولات كتلقى صدى حتى خارج المغرب، وكاننا كنشوفوا بطوله كتطور بسرعة كبيرة. القجع داير خدمته، وحتى بزاف الناس العالم كامل لو كيهضروا على ان بعض الاهداف انها تستاهل تدخل في جائزة بوشكاش. نهار الخميس ان شاء الله ماتش ما بين الرجاء والجيش الملكي، كلاسيكو المغرب. هذا الماتش غادي يكون نار. الرجاء باغي يواصل الضغط على الصدارة ويقدر ياخذها الى تعثرات المغرب الفاسي والرجاء ربحات. الجيش الملكي باغي يرجع بقوة بعد ما الماتش الفايت تعادل. مباراة ماشي عادية، هذه هي مفتاح البطولة لكلا الفريقين. وما نساوش السيمانة الجاية ان شاء الله نهار السبت 9 ماي الديربي البيضاوي بين الرجاء والوداد. ديربي كيبقى ديما قصة بوحدو، ضغط، تاريخ، جمهور، وكل شيء ممكن. ولكن حتى هذا الماتش غيأثر على كلا الفريقين في الصراع على اللقب. هذا الموسم فعلا استثنائي، صراع نقطة واحدة، مستوى عالمي، ولكن خاص التعليق يواكب هذا التطور الكبير. شكون كتشوف غادي يربح البطولة؟ شكون عنده احسن فريق دابا؟ واش البطولة ولات عالمية فعلا؟ دير like، ما تنساش دير abonner وفعل الجرس، وخلينا في commentaire شنو هو الموضوع اللي بغيت نهضروا عليه في الفيديو الجاي ان شاء الله.